يلي شايفينه قدامكم يا جماعة هو حرامي محترف. قديش هدول المصاري؟ بحب المصاري كثير على فكرة. كم بيت سارق بحياتك؟ عاد شعر راسي. اتركوا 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 اتركوا، اطلع لك اطلع اطلع. وليه؟ المصاري اللي جوا هون هن 50 مليون، رح يكونوا حلال زلال لإلك، بس في حال تجاوزت هذا الباب. اعطيني 3 دقايق بفتحوه. فات المفتاح بالباب. هيك وجهك مفاتيح يا احمد. مصطفى. هو فقد الامل من المفتاح، هلا عم يحاول يخلع وخلع نظامي. لأن المرحلة الثالثة اللي هي الكسر عنوة. عملت فتحت. شو وصلنا؟ اين وصلنا؟ مبطن هون. مصفح كمان. شو بيفتحوا؟ هون انت شو شايف قدامك؟ شايفة في براغ طويلة. ايه مركبين. انا شايف في حديد جوا كمان. مصفح. مصفح، okay، شو الحل هلا؟ الحل بدي اقص بالجلخ. بالجلخ بالجلخ. حبيبي معك عدة متكاملة انت. طبعا، شو اسمي حرامي؟ ايه والله. لحظة، طول بالك. قبل ما يبلش جلخ خليني اشرح لكم شو هدول الابواب اللي شايفينها قدامكم. الابواب اللي عم تشوفوها قدامكم هي ابواب مصفحة بالكامل، عالية الأمان ضد الكسر وضد الصدمات. في منها موديلات وأشكال متنوعة، سعرها بمتناول اليد. خلينا نشوف هذاك شو صار معه. في عرضة داير من دار الباب. ايه حديد. أنا شو ذنبي أنا مؤاخذة، أنت ما بدك المصاري؟ أخي خذ المصاري وريحني من الحرامي. بطلت المصاري، ما عاد بدي، ما عاد بدي، بطلت. للأمانة الباب مصفح تصفيح كامل، يعني من اليوم بإمكانكم تأمنوا على بيوتكم وكل أغراضكم ورا هذا الباب، لأنه هذا الباب من تصميم شركة Secure Elegance. محلهم أو مكتبهم أو مكانهم هن بصحنايا أو بأشرفية صحنايا بعد القوس مباشرة. دخلت مرتديلا زينة.